السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ يا كلشي بخير، اموركم بخير وعلى خير. نتمنى والله تكونوا في احسن الاحوال. اجيو تشوفوا معايا اليوم خرجت ندير شويه ديال السبور انا ووليداتي. شوفوا كيفاش دايره عندنا الباديه. هانتوما واخا ما كايناش الشتا، عندنا ما داش عندنا الشتا تبارك الله، كاين الخضار وكاين ما يتشاف، والناس تبارك الله خارجين تيديروا الغطيان في الغابات. يعني الجو زوين ونقي برا على الجو ديال المدينه. هانتوما شوفوا تبارك الله، هانتوما جو زوين ومناسب للناس اللي بغيو يدوروا، الناس اللي بغيو يسرحوا رجليهم، يديروا شويه ديال السبور. كيخرجوا لهنايا كيجيو كيجيبوا الغدا ديالهم طيبوا يعني في الطبيعه. هانتوما حنا دابا غاديين لواحد البلاصه، واحد البلاصه زوينه شويه، فيها الخضار، فيها يعني فيرما كنجيو كندوزو فيها بحال هكا الويكاند. وعلى حسب انا ولادي ما قاريينش، جيت اليوم باش نضرب دوره ونوريكم الطبيعه عندنا ونوريكم المناطق ديال الهواره كيفاش دايرين. عطا ربي تبارك الله ما يتشاف. غير دابا مع الشتا ما طاحتش عندنا بزاف، كيكون شويه الجو هذا ما كتكونش الخضوريه بزاف، لكن فاش كطيح الشتا كيكون الخضار تبارك الله، كيكون ما يتقال. هانتوما ايوا نكملوا الطريق ديالنا من بعد نوصل للبنات، نوريكم اشنو درنا للغدا ونوريكم البلاصه فين غادي نتغداو. ومرحبا بكم في هواره، مرحبا بكم عندنا في هواره. جيو تبدلوا الجو، الجو زوين ونقي ومنعش، وكتحسي بواحد الراحه فاش كتخرجي لهاد المناطق. والله البنات ما نعاودش لكم كيفاش جاي داير الجو. الانسان تيبقى غير جالس في الدار ما فيها باس، مره يخرج يتحرك ويشوف الطبيعه ويشوف يعني ارض الله، ويشوف ما يبقى بنادم غير جالس في الدار وسادت عليه. من الاحسن يخرج يضرب دويره، يخرج يتشمس شويه، تحيد منه غير الغموليه ديال الدار. هانتوما البنات تبارك الله مشي عينيك ما تحبسيها، عطا الله الخير تبارك الله. هانتوما من بعد البنات فاش نلحق نوريكم، نكمل لكم هذا، نكمل لكم الخرجه ديالي. يلا ما تنساوش البنات تشجعونا وديروا لنا لي لايك باش نبقى خذ ما خرجت لشي بلاصه نوريكم الطبيعه ديالنا ونوريكم العادات والتقاليد ديال الناس ديال هواره. يعني بزاف ديال الناس ما عارفينش المنطقه ديال هواره، هي منطقه زوينه كتمتاز بالفيرمات ديالها بالاشجار والغابات وكثرات ديال الماء تبارك الله. يعني منطقه زوينه. حاولوا البنات تجيو ضربوا دوره في هواره. مرحبا بكم، مرحبا بكم والف مرحبا. هواره راه مدينه زوينه وكاين فيها بزاف، خصوصا القريه، يعني من غير المدينه كاينين القريه زوينه. انا كنفضل القريه على المدينه. ملي نلحق البنات نكمل معاكم اشنو درنا للغدا وفين جلسنا واش شفنا. يلا دخلوا البنات، دخلوا شجعونا باش نبقاو نلوح لكم الفيديوهات ديما، نلوح لكم الجديد على منطقه هواره. هانتوما البنات شوفوا تبارك الله. هانتوما حنا دابا غنمشيو نتغداو في الخضار. فاش نلحق ونوريكم اشنو درنا للغدا، نعاود نصور لكم. هانتوما شفتوا تبارك الله، هانتوما كاين تبارك الله الشجر ديال الزيتون والشجر تبارك الله ديال الاركان، والناس تبارك الله تيرعاو الاغنام ديالهم. كاع الناس تبارك الله خارجين يعني كيدوزوا قيد زوين مع العائله ديالهم. اليوم الجمعه كيكون اغلبيه ديال الناس كيكونوا مانقين، يعني ما كيكونوش خدامين بزاف، كيخرجوا كيدوزوا قيد زوين مع وليداتهم، كيبدلوا الروتين ديال الدار. ايوا البنات كاينه الطريق تبارك الله اللي بغى يتحرك
يعني هاد البلاصه اللي كاينين فيها حنايا القريه كاين تبارك الله ما يتقال. ها نتوما الشجار تبارك الله، ها نتوما كاين تبارك الله، كاين الطريق، كاين ما يتقال. ولكن الانسان من الاحسن يخرج يبدل الجو ويبدل الروتين ديال الدار ويتمشى ويحيد شويه ديال العكز وينقص شويه د الكيلوات. بالنسبه للناس اللي عندهم الوزن الزائد يعني المشيه زوينه ليهم، راه المشي راه سبور زوين تبارك الله. ايوا يا البنات نعاودو نتلاقاو فاش نلحقوا البلاصه وراني عييت.